سوري، كل شي رجع مشح. ثالث مرحلة أو بعتقد رابع مرحلة، معلش ما ضروري يعني نسميهم أو نعدهم للمراحل. مرحلة هاي وأهلا وسهلا فيكم على تشانل سيناري بفيديو جديد. قبل ما نبلش بالفيديو اليوم بدي اشكر كل يلي عملوا كومنتس او لايك وحبوا الفيديو السابق، وثانك يو على كل التعليقات، واكيد كل الاسئله رح نجاوب عليها بهذا الفيديو او بفيديوز لاحقين. بدي اعتذر شوي على الصوت، بعتقد برا عم يشتغلوا في موتور داير صار له كثير زمان، فاذا طالع الصوت عن جد سوري سامحوني هالمره. اليوم الفيديو اليوم رح نحكي عن كمان سؤال سألوني اياه الجمعة الماضية، هو كيف نكتب خلفية للشخصيات او شو يعني نكتب خلفية شخصيات وخلفية قصة. خلونا نبلش. اهم شغلة لازم نعرفها قبل ما نبلش نكتب سيناريو لأي بروجي عنا، كان فيلم سينما او مسلسل تلفزيوني او حتى رواية، لازم نعرف النهاية تبعنا قبل ما نعرف البداية. يعني لازم نعرف كيف بتنتهي القصة تبعنا قبل ما نبلش نكتب الستوري او السيناريو. ليش؟ لانه اذا ما كان عندنا خارطة الطريق نمشي عليها رح نوصل على نص الشغل وما نعرف نكمل، رح نعلق بشي مشكلة معينة ما رح نلاقي لها جواب او ما رح نلاقي لها حلول. بينما اذا عرفنا من الاول كيف بتنتهي القصة تبعنا ومنبلش نرجع فيها للقصة لورا، هيدا الشيء بيسهل علينا الشغل كتير وبيخلينا نطلع نتيجة أفضل. من بينات هالقصص هي كتابة خلفية القصة أو خلفية الشخصيات. لما نقول خلفية القصة يعني من قبل ما يبلش الفيلم تبعنا شو كان صاير مع هالشخصيات الموجودين، كيف وصلوا لأول مشهد للفيلم، كيف تطورت علاقتهم من قبل، شو كان صاير بالعالم قبل ما يبلش الفيلم تبعنا. هدول التفاصيل كتير مهمين الكاتب يعرفهم، حتى لو ما كانوا موجودين بالسكريبت ذاته يلي رح يقروه الممثلين او يلي رح يخرجوا المخرج. كتير مهم الكاتب يكون بيعرفهم لانه هن الاساس اللي رح يساعدوه انه يكتب القصة بشكل صحيح وبشكل قوي ومتين. لما نقول خلفية القصة يعني كيف كان العالم قبل ما يبلش هيدا الفيلم، شو كان صاير أحداث فيه. خلفية الشخصيات يعني هالشخصيات من وين اجوا، هن ما خلقوا بس بالفيلم، هن كانوا موجودين ونحن قررنا ككتاب انه ناخد هالشقفة من حياتهم بس ونخبرها للعالم. بس إذا نحن ما كنا عارفين شو كان صاير معهم قبل ما رح نعرف نخلق هالمرحلة المعينة من حياة الشخصية ونخبرها، رح نضيع كتير. كرمال هيك من المهم انه نكتب خلفية شخصية. شغلة كتير اساسية لازم نعرفها انه نحن ما عنا حاضر اذا ما كان عنا ماضي، وبالتالي كمان ما عنا مستقبل اذا ما كان عنا ماضي، والحاضر هو يلي بحدد المستقبل تبعنا. وهيدا الشيء ما بيختلف لشخصيات الفيلم يلي عم نكتبه، لانه هن شخصيات عايشين رح يصيروا عايشين مثلنا مثلهم، فمن الطبيعي انه هن كمان يكون عندهم ماضي، واذا ما كنا بنعرف الماضي تبعهم ما رح نعرف نكتب لهم الحاضر تبعهم يلي هو الفيلم او السيناريو اللي عم نشتغل عليه. فاول خطوه لازم نبلش فيها قبل ما نبلش نكتب ولا اي كلمه بالسيناريو على الورق هو انه نعمل خلفيه للشخصيات. كيف بنعمل خلفيه للشخصيات؟ خلفيه الشخصيات بتتقسم على 3 مراحل و3 مراحل اساسيه، ولازم نولي الاهتمام لكل مرحله منهم بنفس الطريقه، ما لازم نهمل ولا اي مرحله. اول خطوه بنكتبها او اول مرحله بنشتغل عليها هي المظهر الخارجي، يعني مين هي الشخصيه، شو اسمها، شو عمرها، حتى فينا نروح بتفاصيل اكثر، قد ايه وزنها، قد ايه طولها، شو الهوايات تبعها، شو بتحب تلبس، شو بتكره،
شو درست بحياتها الشخصية، شو بتشتغل حاليا، يعني كل الصفات الأساسية يلي لها علاقة بالمظهر الخارجي وبالحياة اليومية تبع الشخصية. تاني مرحلة اللي هي المرحلة الاجتماعية، يعني كل شيء له علاقة بالسوشيال لايف تبع شخصيتنا. هل شخصيتنا عزبة أو متزوجة، هل هي أرملة، بشغلها كيف، هل هي سوشيبل بالحياة، اجتماعية، عندها أصدقاء كتير أو لا، بشغلها مبسوطة، عندها أصدقاء كمان بشغلها، هل بتحب البوس تبعها، هل هي بتملك شغلها هي البوس تبعها. كل هالتفاصيل لها علاقة بالسوشيال لايف. مثلا قد ايه بتظهر بالجمعة، وين بتحب تاكل، بأي مطعم. قد ما فينا نحط تفاصيل قد ما نحن رح نستفيد، وبنفس الوقت من هالتفاصيل عم يجينا افكار كرمال مشاهد ممكن انها تكون موجوده بالسيناريو يلي رح نكتبه. ثالث مرحله واللي هي مرحله كتير مهمه، كل شيء له علاقه بالبسيكولوجيه تبع الشخصيه. وهون انا بشدد كتير انكم تقروا بسيكولوجيه، تقروا علم نفس، تكونوا مطلعين على هيدا الموضوع، لانه هيدا اساسي بكتابه شخصيات قويه وخلق شخصيات مركبه. شو ما بيطلع قدامكم كتب حول علم النفس او على جوجل، بنصحكم انكم تطلعوا عليها، لانه رح تاخذوا منها افكار، رح تاخذوا منها مشاهد، رح تاخذوا منها حلول لمشاكل ممكن توقعوا فيها بالسيناريو تبعكم، واكيد من خلالها رح تقدروا تبنوا شخصيات متينه وماكنه وشخصيات قويه. لكن هيدا أول مرحلة من كتابة خلفية الشخصية اللي بنركز فيها على هالثلاث خطوات أو هالثلاثة كاركترستكس. تاني خطوة لازم نعملها بكتابة خلفية الشخصيات، اللي هي أوقات خلفية الشخصيات وخلفية القصة بيكونوا ببروفايل واحد. تاني مرحلة كتير مهمة، منبلش من هالشخصية من وقتها ما ولدت، منخبر قصة حياتها، لما انخلقت شو كان صاير بالعالم، كيف تربت هالشخصية لحد ما وصلت للفيلم تبعنا. يعني بار اكزامبل إذا عنا شخصية عمرها 27 سنة، أنا لازم أعرف شو صار مع هالشخصية من 27 سنة لهلا بالتفاصيل. يعني مين أهلها، كيف تربت، هل كانت فقيرة ولا لا، بأي مدارس تعلمت، هل نقلت مدارس أو بقيت بمدرسة وحدة، كان عندها أصحاب كتير ولا كانت تفضل إنه تبقى لوحدها، شو المشاكل اللي عانت منها. وهون كمان إذا بتقروا بسيكولوجية رح تكتشفوا إنه في مراحل أساسية بحياة الشخصية اللي بتحدد شخصيته بالحياة لما يكبر، بيمرق فيها بعمر 4 سنين، بعمر 7 سنين، وفي غير مراحل تانية كمان. وهول النقاط لازم نشتغل عليهم لكل شخصية عنا بالفيلم، مش بس الشخصيات الرئيسية، كمان حتى الشخصيات الثانوية. كل ما نتعرف على تاريخ الشخصية كل ما نعرف نكتبها بشكل أفضل، وكل ما تطلع معنا أقوى. هيدي تاني خطوة، بدنا نكتب قصة حياتها من الولادة لحد ما دخلت الفيلم تبعنا. نقطة تانية بنفس الإطار، ما نكتفي بس إنه نكتب خلفية الشخصية ذاتها، لازم نكتب خلفية أهلها للشخصية، يعني الأم والبي، وحتى إذا فينا نرجع جنريشنز بعد لورا اللي هي الست والجد. كل ما نقدر نرجع بالقصة لورا بالماضي كل ما نفهم الحاضر أكتر، ونفهم الهيرو تبعنا ليش عم يتصرف هيك، ليش بحب هالشغلة مش هالشغلة، لأنه ما فينا نختلف إنه التربية هي اللي بتحدد، وهي جزء كتير أساسي من تحديد شخصياتنا. ومثل ما أن كاركترز تبع السيناريو تبعنا ما بيختلفوا أبداً عن حياتنا نحن كأشخاص عايشين بالواقع، ولازم نتعامل معهم على هالأساس. وإذا ما تعاملنا معهم على هالأساس ما بنكون جديين بالشغل تبعنا. يعني قد ما فينا نرجع بالماضي تبعهم، نحط تفاصيل أكتر، كيف ربون أهاليهم، كيف تعاطوا معهم، هل كان عندهم إخوة. كل الأسئلة اللي بتخطر على بالنا لازم نجاوب عليها بخلفية الشخصيات والقصة، لأنه هدول الأجوبة هن أجوبة لمشاكل ممكن أنه نواجهها بعدين ببروسس الكتابة السيناريو.